أعلنت ال YouTuber نارين بيوتي عن موعد العرس من خطيبها رجل الأعمال الياس سامو يلي بيصادف 12 أبريل 2025. وحسب كلام نارين بأنهم اختاروا هذا التاريخ لأن بيتضمن عدة مناسبات، ومن بيناتها عيد ميلاد نارين يلي بيصادف 15 أبريل، وعيد ميلاد رامي يلي بيصادف 17 أبريل. وخلال بثها المباشر سألها أحد متابعين في حال إذا رح تعمل حفلة حنة أو لا، فبترد نارين وبتقول معقول أنا ما أعمل حفلة عنة؟ ما معقول، نحن بيتنا مشهورين بحفلات العنة، يعني حفلة العنة شيء أساسي عنا بالبيت، مع إنه عملناها مرة واحدة، بس ليش حاسة نحن expert؟ وبوقت سابق من نوفمبر 2023 تقدم رامي بطلب ايد نارين ضمن proposal ضخم، وبنفس الشهر كانت حفلة الخطوبة ضمن أجواء عائلية مميزة وبحضور عدد من مشاهير ال social media. ولهون بيكون وصلنا لنهاية خبرنا لليوم، بشوفكم بحلقة جديدة من حقائق مع رامي. سلام.